حنا اليوم كنتكلموا بان المغرب خصو يحافظ على السيادة ديالو، لانه في ظل هذه العولمة المتوحشه واحد العدد ديال الدول النامية بما فيها المغرب راه تيفقدنا السيادة ديالنا واستقلال الاختيارات ديالنا، لانه كتكون مثقل بالمديونيه. كيقول لك يلاه دير الخوصصه، كلها المؤسسات والمقاولات الكبرى ديالك دير لها الخوصصه، انت ما كتبقى في يدك والو، هما اللي كيوجهوك. ولهذا اليوم بهذا يعني المغرب قبل الاعانة ديال واحد العدد ديال الدول، سواء منها دول غربية او دول عربية، مزيان، ولكن رفض الاعانة ديال بعض الدول. علاش؟ لانه دولة ذات سيادة عندها الحق باش ترفض وعندها الحق باش انها تقبل. مثلا الا خدينا غير النموذج ديال فرنسا ومن بعد ديال الجزائر. فرنسا انتم كتعرفوها دولة استعماريه، ما خرجت من المغرب حتى حافظت على المصالح ديالها هنا في البلاد كاملة. اليوم كنشوفوا بان القارة الافريقية ديالنا تنهض، هناك نهضة تحرريه في افريقيا، وكنتمناو لها النجاح، لان الانسان الافريقي الذي استعبد وقتل وابيد، يعني راه تنعرفوا رواندا جرى فيها وكل، وحتى التدخل فيها باسم محاربة الارهاب وهو تحت غطاء يعني باغيين ياخذوا الخيرات ديال افريقيا اللي هي غنية بكل المعادن، بالبترول، بالغاز، بالذهب، باليورانيوم، بالمعادن الثمينة كلها. القوى الاستعمارية القديمة بقات حاطه الرجل ديالها هنايا وكتنهب، ولهذا كنشوفوا بان الدول الافريقية ما تطوراتش، ما تنماتش. وضمن هذا الشيء هذا كاين la Françafrique. فرنسا حتى هي لعبه واحد الدور كبير. فرنسا اذا تقدمات بفضل الدماء التي اريقت في افريقيا ديال الافارقة والنهب ديال الخيرات ديال الافارقة. وحنا كنعرفوا بان فرنسا اللي كانت مستعمرة المغرب الكبير رجليها هنا، هي كتلعب على جوج حبال، هي مع الجزائر، هي مع المغرب، هي ماشي مع المغرب، هي مع الجزائر، هي مع تونس، هي ماشي مع تونس. راه ملي كانت الانتفاضة ديال تونس في 2010 2011، يعني الوزيرة ديال الدفاع الفرنسي قالت لبن علي ديك الساعة انا غنعاونك تدخل خلي دار باباهم باش يهلك الشعب ديالو، باش تعرفوا هاد دولة حقوق الانسان والانوار كيفاش كتدخل باش تبقى حاطه رجليها تما. هذا نفس الشيء بالنسبة للجزائر اللي كانت كتعتبرها يعني ارض فرنسية وبقات كتنهب في البترول في الغاز. الجزائر ما تطوراتش، الجزائر ما تقدماتش، الجزائر ما دارتش اقتصاد اللي هو متطور، وبقات ساكته على الفساد اللي كاين في الجزائر لان ما يهمها هي مصالحها هي تبقى. في المغرب كذلك يعني باعوا لينا ال TGV وحنا خاصنا الطرقان وخاصنا المدارس وخاصنا هذه بزز منا باش ينجح الرئيس ديالهم في انتخابات ساركوزي انذاك. المهم متحكمين في رقابنا. اليوم الدولة المغربية اتمنى انه بهذا التخطيط ديالها تكون غادية باتجاه التحرر، ماشي غير تبدل شيخ بشيخ اخر. ماشي فرنسا كانت كتحكم فينا. اليوم مثلا مع التطبيع ومع ديك الاتفاقية ديال الابراهيمية تعطي زمام المغرب لجهات اخرى، هذا الشيء اللي ما بغيناش. ولهذا انا تنظن فرنسا دارت معنا واحد العدد كبير ديال الاخطاء. فرنسا نهبتنا، فرنسا استفدت من الادمغه ديالنا، فرنسا استفدت من الطلبة، خيره الطلبة المغاربة قراو عندها تما وراهم اطر اليوم كيعاونوا فرنسا وكينميو اقتصاد فرنسا وكينميو كل شيء في فرنسا. ورغم ذلك يعني عطات لنفسها يعني السلطة باش تقول لك انا غنحبسكم، الفيزا ما نعطيهاش لكم. انا كنعرف اساتذة في الطب وهذا ما قدروش يدخلوا لفرنسا، منعاتهم. شكون هاد فرنسا باقا مستعمرنا؟ خصنا نعرفوا هذا الشيء كيفاش. ثم قالت لك واحد العدد ديال المغاربة اللي كاينين تما غادي تصيفطوا لينا ندخلوهم، هي كتختار فينا، هذا بغاتو قبلاتو حيت دماغ، وهذا حيت ما خدامش ما فيها هي ما تعذب معنا فيه، ما كاين مشكل. فرنسا كتبغينا نبقاو غير الدركي ديال الهجرة هنايا في المغرب. فرنسا نهبت خيراتنا، فرنسا دارت معنا اخطاء كبيرة مع الدولة المغربية وحاولت تهيننا وتهين المؤسسات المغربية. وفرنسا كانت لعبات دور في الموقف ديال اوروبا الاخير اللي حقق اوروبا اللي هي حتى هي مغول فيها الفساد وفي البرلمانيين ديالها وكذا، كتقول المغرب، كتعطي الدروس للمغرب وكتحاول تدخل في السيادة ديال المغرب. وكل مرة كنبغيو نجددوا معاها يعني هذاك الشراكة ديال الصيد البحري ولا ديال الفلاحة كت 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 يعني كتكرفص المغرب وكتبقى لا غنشوفوا الاقاليم، وهي عارفه بانه الاقاليم الصحراوية هي مغربية لان هي كانت مستعمرانا وعارفه. اذا كيفاش كتعامل معنا بهذا الاستعلاء وبهذه العبودية الجديدة والاستعمار الجديد؟ ولهذا المغرب يمكن غضبان على هذه الطريقة هذه وعنده الحق باش يغضب. ثم انتقلوا للجزائر وبسرعة. الجزائر الدماء ديالنا اختلطت في حرب التحرير، ولكن ملي ما كتكونش الديمقراطية، ملي ما كيكونوا حكام اللي هما دون المستوى، اللي هما يتحركون بالحقد وانهم تينهبوا الخيرات الجزائر، اش كيديروا باش يغطيو على مصائبهم الداخلية؟ اختلقوا هذا العدو اللي هو المغرب، وقال لك اسيدي الشعب الصحراوي الذين يساندون الشعب الصحراوي. راه سميتها التقرير اولاف. اللي خرج على الاتحاد الاوروبي في 2007 كيقول بان الاعانات اللي كتجي من الاتحاد الاوروبي كتاخذها الجزائر وكتباع في موريتانيا وما كان والو، وان هذوك القيادة ديال البوليزاريو كلهم شارين الديور في الجنوب ديال اسبانيا وكيتبرعوا مع راساتهم ومحتاجين هذوك الناس في مخيمات الحماده وفي السجن الرشيد والعذاب الاليم، تكرفسوا على عباد الله. اذا البوليزاريو ولا الجزائر تا هما تحت الرحمة ديال هذو اللي كيجروا الخيوط العالمية. اذا ما يعطوناش دروس. مؤخرا في الحدود ديال المياه حدا السعيديه، هذوك الشباب المغربي كان كيلعبوا بداك ال jet-ski وكيعوموا فرحانين الصيف هذا، يعني تيراو فيهم à bout portant بحال غيضربوا الحجل. كيفاش؟ والجثات ديالهم بغاش يسلموها، واحد باقي تماك مقبوط ما بغاش يعطيوه لينا، وجاو يتعاونونا. فاش غتعاوننا؟ يعاونوا غير راسهم. في الحقيقة انا الشعب الجزائري كنعتبره الشعب الشقيق، وكنقول بان النجاة ديال المغرب هي مع الجزائر، ولا جات الجزائر مع المغرب. خصنا نبنيو المغرب الكبير، ولكن خاص تحرر العقول، خصنا نخرجوا من الفساد، خصنا نبنيو الشعوب. ماشي غدا البارح تضربني واليوم تقول لي بغيتي تعاونني، حتى واحد ما غادي يصدقك. وثم خصهم يحبسوا هذه البروباغندا، البروباغندا خصها تحبس من هنا ومن هنا. بركة من السبان، الناس راه ماشي كتساب، راه المانيا استعمرات فرنسا وتصالحوا باش يبنيو الاتحاد الاوروبي. نتوما بركة من السبان، الا عندكم شي عقول خدموها، الا كان شي تعاون اقتصادي نتعاونوا، الا كان شي تعاون في البحث العلمي نتعاونوا، ونفتحوا الحدود. لان لا سدينا الحدود حنا كنخدموا مصلحة فرنسا، كنخدموا مصلحة القوى الاستعمارية، ما كنخدموش مصلحة لا الشعب الجزائري ولا الشعب المغربي. هذا الشيء كيفاش خاص. ثم انه اليوم الحمد لله واخا زلزال عنيف ودمر دواوير، العدد ديال الارواح وداك الشيء وصلت ل 3000، ربما تزيد تكثر شوية، ولكن المغرب راه دولة، حتى هو عنده يعني الجيش ديالو، عنده القوات المدنية ديالو، عنده شعبه اللي هب. ما احنا ما خصنا ما نديروا 70,000 دولة تدخل فينا دابا تعاوننا، راه تا هما خاصهم logistique قداش هي، والمغرب ما مستعدش باش يدير logistique لاي دولة. دابا يكونوا شي 20 مدخلين راه بزاف. ولهذا انا كنظن الا كانت السلطات اعتبرت بانه التدخل ديال 4 ديال الدول عندها خبره في هذا المجال اللي هي اسبانيا وبريطانيا وقطر والامارات، بركة. والدولة المغربية راه خدامه، غير اللي خاص تنسيق، خاص انسجام في التعاون، وخاص نظره مستقبلية باش نجاوبوا على المستعجل، ثم ما هو سريع، ثم ما هو يقدر يتسنى شوية، ثم اعاده الاعمار. هادشي اللي خاص. وثانيا حتى ما يبقى فيه الحال، بغاو يعاونونا شكرا لهم، حنا كنحييو كل الدول اللي عبرات على باش تعاوننا. غدا حنا محتاجين الاموال طائلة لاعادة الاعمار، اللي بغى يعاوننا راه كاين واحد الصندوق مفتوح يعاوننا بهذه الطريقة. وشكرا.